هادي. دوك واش نقولوا لبابا؟ نقولوا يخدم من normal يا خو، واش فيها يا خو نسقسيك. ما عند روحك راجل يا اخي. يا خو والله غير نسقسيك، يرحم باباك، هادي fiancée تاعي شافتني دوكا زعما نخدم. هذا les hommes، هذا راجل، هذا واش به؟ انا من بعد. يا الاخت، انا نخدم هكذا، عندي جوج دراري، خليني نهضر معاك. انا نخدم على جالك، انا ندير فيها على جالك. نعاونك يا اخو. انا نخدم هذا. normal، انت كتشرني. وانا داير la DL، خليني نفهمها، وانا اللي داير la DL. قطع الحشيش كانت. les hommes، هذا راجل. تعرفوني حقيقة نخدم هكذا تهدر فيا. انا ندير فيها على جالك، انا هادي انا ندير فيها على جالك، انا نطف دراهم باش نتزوج بيك. وشنو هادي يعني؟ اش راكي تبادلي فيا قدام الناس؟ اش راكي تبادلي فيا قدام الناس؟ تقول بابا c'est bon. ما نقولوش c'est bon. تقول هذه هي الخدمة اللي تخدمها. اش راكي بدلتيني قدام الناس؟ وانت ما واش فيها هاد الخدمة؟ كنت جايزة مع حباباتي يلقاوني هكا تخدم هنايا، يعرفوا كاع. بعد راني نخدم، راني nettoyer normal، ومن بعد يخدم زبال، يخدم. واش حبيت يخدم؟ يبيع كاشيات، يبيع كاشيات. سبحان الله. خدام رجال فيهم اختي، خدام رجال فيهم. ما فيهاش عبادي. انا نيفو ولادي، انا نخدم كيما هو، ça va. واش فيها؟ الناس قاعد تخدمها، انا ندير فيها على جالك، انا نخدم فيها يا اخو، ما نقدرش نخليه بلاصتي. معليش، اديها وروح هضر مع راسك وراسك، ما تخليش الغشيم. على تبهديله، نحشم انا هكذا نحشم. واش متبهدله يا مالك؟ انا نخدم فيها على جالك، ما فهمتيش؟ تخدم، راني جاي نقي الزنقة. انا نطم في دراهم باش نجي لداركم يا مالك، علاش راكي ديري لي هكذا؟ ما لقيتش خدمة، الله غالب عليا، ما لقيتش خدمة. لو كان لقيت خدمة نخدمها، راني نخدم normal، راني نخدم كي انا كي الناس، واش فيها؟ normalement تحمد الله عز وجل، هذا انسان طيب ويخدم بالحلال، الله يجازيك خير. راني نخدم فيها على جالك. نهضروا بالعقل، روحوا ليك، روحوا. راني نخدم فيها على جالك، راني نخدم فيها على جالك انا. معليش معليش، خلاص انا دوك يجوني انا. اسمعي اسمعي. روح معايا يا اخو، روح معايا، يدي معايا. انت اللي دورتي فيا الناس مالك، انت اللي بديك دوري فيا الناس. ما تعيطش، هضروا بالعقل، لا بالعقل، خدام ان له الشيطان. انا اللي خدام يا اخو، تشوف شا يدير لي، هاك تشوف. الشيطان يدخل هاي نهضروا بالعقل مالك، نهضروا بالعقل. فاش جيناتك، فاش جيناتك؟ مشي شوية وهضر. عليا. روح هضر معايا. انا حشمت نقول لك مع الاول هذا. هذا اللي معاه. ما نقبلش، انا نعيش في الفقر، نعيش في الفقر. علاش تعيشي في الفقر؟ واش بها الناس قاعد تخدم هكذا؟ يما يرحم يماك، يرحم في يماك، نصحيها يما. شوف، يسرق لك ولا يدير لك حاجة ماشي مليحة ويجيب لك دراهم يشبعك خير. ما نحشم انا هكا غادي. شوفي، انا نسيبي قسما بالله غير كاع هكذايا وصغار. هكا داروا كاع الناس، شوف داروا كاع الناس. انت راكي دوري في الناس. انا اللي خدام على شر، يعني خدام على شر، راكي تشوفي يما. اللي يحب دير لك تيكي ما تخافش. انا خدام، انا خدام، راك خدام، راك خدام، راك راجل. اخدم. خدام راجل، كمل خدمتك. ربي يحفظك ان شاء الله، انا نزيد نقول لك، انا نزيد ندعيك بالخير، ربي يحفظك ان شاء الله وريح. خدام والله راك خدام، راك راجل، شبيه، كمل خدمتك وخليها تهدر على روحها. وما تخدموش. العشية وتفاهم معاها العشية. راجل، واش خصو؟ لا والو، خدام رجال سيدهم، وش بيه؟ تحبيني نروح نسرق؟ تحبيني نروح نسرق؟ والو، ما فيها والو. يا روح تخطب كاش بلاصة اللي يمدو كاع، كان يسمع بابا، بالك كان يسمع. واش دخلني باباك؟ انا جيت لك عندك انتيا، ما تقبلينيش انتيا، ما تقبلينيش. خلاص ما فيها والو وليدي، ما تزيدش تنرفي روحك، بالعقل. شوف داروا كاع الناس بديله. ما فيها والو، ما انا كاع كيف كيف، عندنا بلادنا، عندنا ولادنا. هاي تبكي، غاطتني، تبكي ما تبكي. فيها والو، ما فيها والو. روحي تريحي، جاي حركتيني، دورتي بيا الناس. قصدك انتوما البنات تاع دوكا، وش بيكم انتوما؟ خاطبني وراه. انا هنا، راني هنا، وين هربت انا؟ انت اللي كي حابة تهربي، صبتيني نخدم هذه الخدمة، كي حابة تهربي. لو كان قولي لي بك كنت تقبلي تمدي لوليدك. قسما بالله ما فيها والو، بالله غادي نصبها وليدي يخدمها، وانايا تاع راجل اختي صغير كيما راكي تهضري انت وبولادو غير يخدم فيها، هذه ما فيهاش العيب. روح تجيبي الخارج بالكساتي والكرافاطه، شبيه؟ الناس كاع عم يقولوا لك ماشي. والله لقيتي سلاح. ذاك حبات التلميذ، حبات الاجنبية بعد. والله تقلقي، هذا هذا لك غاشي. علاش هو وليد فاميليا بصح ما يخدمش هاد الخدمة خالتي؟ تسمى même وليد فاميليا يعني نجي فيها بالحلال، مانيش نسرق. ربي يسرق اختي، روحوا للهيب بلا ما يشوفوكم الغاشي. دورتي بيها. معليش معليش معليش، صارف. عمي كانوا يضحكوا عليا كي شافوك هكذايا. يا ودي شكون اللي راه ما يضحكوا عليك. يا اختي؟ اش راكي ديري لي هكذا؟ يضحكوا، شوف. تبعي كلام الناس، تبعي لكلام الناس. 31 سنة في عمري في نفس الفيسيات. ها سيد واش خصها؟ الراجل فيه العيب هذاك وين اللي ما عندوش هذا ويروح يسرق هذاك هو العيب. هذه رجال. روحي لداركم العشية نعيط لك نتفاهم. تعيط ليش العشية وقول بابا خلاص انا وياك. mais قلت لك ما فيها والو. كمل خدمتك ما كان والو. هذه اليوم رفداتك غدوه كيفاش شفتك تحت مريض ولا ما شفتي شافتني برك هكذايا راهي. هذا ما كان ما تزعف ما والو، الحمد لله اللي جات هكذا خير ما كثر. ولو كان هكذا جات مع مالك دركا وصارت كبيرة وحاجه، اليوم ولا غدوه ما يعطيك الصحة يما. خير ما كاش الدراري وليدي. يعطيك الصحة يما، يعطيك الصحة يما. الحمد لله يجيب لك ربي بنت الحلال ما خير منها. الحمد لله. ما تقلقش كاع روحك. يعطيك الصحة يما. يجيب لك وحده اللي ترفدك نهار تكون مريض ترفدك، ماشي اليوم كي راك بصحتك. يعطيكم الصحة يما، يعطيك الصحة يما. عندك خدمة عندك. يعطيك الصحة يما، يعطيك الصحة. شوف la différence، شوف classe وانت هكذايا. وشنو classe من بعد ولا لابس costume؟ خلعك لابس costume. هذه زعما شافتني نخدم راني نخدم مع الناس comme كلشي يدير. جاتها bizarre، جات قالت هذه ماشي خدمة. تبهديلة. شوف la différence، شوف. واش من différence ولا لابس costume والله ومن بعد ولا تبهديلة. fiancé تاعي لقيتو يخدم زبال خالتي، fiancé تاعي. اسمحي لي دقيقة. نعم. انسان تشوفوه لابس costume على بالك واش راه يخدم؟ راه يسرق بالك، راه يبيع في المخدرات بالك. نقول لك انا خدمت تمام راجل كذا. والله normalement تكوني fière. ما دار والو اختي، ما دار حتى حاجة. خدام حنونه. راه خدام. هو خدام. يسخر. ما تدوروش الغاشي، حشمت ما تدوروش الغاشي. هذا نعرفو، هذا نعرفو. ما تحشميش، ما تحشميش. لو كان صبتيه سراق، لو كان صبتيه سراق تحشمي منه. لو كان صبتيه يبيع في المخدرات تحشمي منه. راه ينظف الخدمة تاعو نظيفة، راه فحل. عيش معاه، المهم نكون هانيه من راسي. اختي واش بيكي؟ اختي واش بيكي؟ كي تمشي تدخل فينا عشتو فيك. واش بيكي وليدي؟ هكا jamais شفتك هكا على بالك. احد قادر واحد. صبري مانيش مأمنة. نهضر معاك واش بيكي ديري هكذا؟ ما فيها والو اختي، normal خدمة شريفه. بصح لو كان يجي يخطبك تقبلي اختي بهذا؟ نقبل. علاه ما نقبلش؟ ما نقبلش بها. علاه ما تقبليش؟ خدام الرجال خرمن ينقي الزبل، ينقي حشاك. نخدم على جالك، راني ندير فيها على جالك هديه. علاش راني نخدم انا هكذا؟ يما تبهديله. حاجة خير نديرها ما صابش الله غالب. ما تعيطش، ما تعيطش، ما تسمعش الناس. حشمت انايا، حشمت. ماشي مليحة راك بلاك. حشمت اختي، على بالي ما تقبليش، كنتي ما تقبليش. علاه ما نقبلش؟ بالعقل، بالعقل يطلع روحو. نقبل به parce que بالعقل برك. اذا كنتي تحبيه تقبلي به. انت كي تهضري بك اختي لو كان يجي يخطبك تقولي له لا لا، على بالي بلي تقولي له لا لا، وهو ربي عالم غير يجي غير نقول له اقسم لك بالله. خلاص نحبس انا نروح نخطب طفله دوكا هكذايا. لا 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 نخطبها خلاص على خير. لا لا صبري، اقسم بالله غير نعرف غير تقبل بيا غير نخطبها. لا لا خويا، لا لا خويا، لا لا ماشي هكذا. ماشي في لحظة غضب. انا كي تبات لي فيا قدام الناس هاي فعل عليك. ما تعيطش، ما تسمعش الناس. انا واحد نحبو نرفد معاه المليحه والدنيا. هذاك بلي هكا كي تجرحتيه، هكا قسمتي له قلبه. دوك يكتبوا على بالك شغل لعبت فيها بواحد la réaction. ماشي هكا. يعني نسقسيوها ما يقبل دوك الساعة. ما تسقش، ما تبهدليش روحك، ما تبهدليش روحك. لا لا ما تبهدليش روحك. خالتي entre nous، انت تقبلي لوليدك بنتك تزوجي، ما تقبليش خالتي. انا تا ما نقبلش خلاص، انا وياك توفيق. يعطيك الصحة خالتي. c'est bon دار عليا اليد مع بابا خلاص درت لها. فهمني كاع ما يشوفوا فيا التبهديله déjà كي شافوا. خلاص يقلوا الشيطان، يقلوا الشيطان. يعطيك الصحة. ما تقبليش انت خالتي، ما تقبليش انت. انا ما نقبلش. شوف الحطه، شوف الحطه وشوف هذا. المشكلة يا راجل لابس متجوز سروالي. هذا راجل يا اخي normal، هذا راجل. تهضروا برك تهضروا. كان تقبلي انت. انا ما نقبلش منها اللي بيع على دروك خير. واش بيكي ما تهضريش هكذا؟ ينقي الزبل. انا نحب واحد نرفع. يا والله غالب، يا والله غالب ما لقيتش خدمة. انا هذه اللي ندير فيها على جالك. وتنقي غراد ولا تنقي تنزيقوات يا خا عفت على بالك. كي n'imaginer بلي تنقي الزيكون عيف. اسمعي ربي يسهل عليك المال، دوك العشية نعيط لباباك نقول له c'est bon. انا اللي نقول لك c'est bon، ماشي انت اللي تقول c'est bon بيناتنا parce que انت matérialiste c'est bon. راكي حابة نهضر معاك هكذا دوكا، ربي يسهل عليك دوكا. ولا ما قبلتيش بيا في هذه الحالة تما غدوه كاين مرض نطيح خلاص. تسمى la faute فيا خالتي. Et bien sûr la faute فيك، وش بيك؟ غدوه يفرج عليها ربي، وش بيك؟ حبها ويخدمها ويسرق. واش ندير؟ نقبل وخلاص، ما عندي ما ندير. كيف عندك ما نديريش؟ شغل غدوه تعايري فيه. ودي انا دوكا راني نخمم نقبل بك على لا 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 لا. شتي الهضرة واش هو يقول لي؟ شوفي ثاني، شوفي انت واش راكي ديري لي، بهدلتيني مع الناس. وش بيكي؟ يعطيك الصحة، الله يحفظك. انا contraire نرفد له تحية، ما تقوليش تقولي زبال يا حباب، انا بدي نضربها كي تقول زبال. قولي منظفة، منظف ينقي الزنق. انا وليد عمي يخدم هكذايا. بالبالي دوك. شفتي كيف تبهديله، تنقي الزبل تاع الزنقة. شوفي voyage راني نخدم normal. يما تبهديله اختي، تبهديله اختي، تبهديله. تقبلي بواحد هكا اختي؟ ماشي تبهديله اختي، والله ما تبهديله. تقبلي انت بواحد هكا؟ تقبلي؟ والله ما تبهديله. والله غير normal راني خدام كاين. سقسيها برك اختي، نقبل اقسم بالله غير نقبل. باش تعيشي اختي، هذه ما يقولوليش زبال، سمحي لي. واش يقولوا؟ تسمع هذو منظفين راهم ينظفوا في راني بلادنا. ننظف انا، ماشي زبال. ماشي زبال. انت كي تهضري بكون يجي يخطبك ما تقبليش اختي. اقسم بالله غير نقبل. شوفي يكون بك راجل وفحل. هاي تقول نقول لك la vérité، يكون راجل وفحل هذا ما كان ويصارحني من الاول، يكون يصارحك من الاول باش يخدم. ما تعيشي في الفقر، ما تقبلي تعيشي في الفقر. على الفقر عيب. ماشي عيب اختي، بصح واش تاكلي واش تشربي، المشاكل كاع يجوا منهم. خبزه بالحلال ومن بعد انت تقبلي، ما تهضرش معايا، انت تقبلي اختي؟ نقبل، لا نقبل، ما كاش problème. خلاص خطبها هي. كيفاش راني نهضر مع داركم تقولي خطبها هي؟ ماشي اختي، شوفي يا اختي نقول لك حاجة، المهم يكون راجل وبحال ويسترك، المهم يكون راجل وبحال ويسترك. يعطيك الصحة. تكون النية، فهمتيني اختي؟ هذا خاطر الخدمة ماشي عيب، وهادو يقولوا لها مش زبالة، يقولوا لها منظفين، يقولوا لها منظفين. Bien sûr الاغلبية كامل كانوا contre ها وما خلاولهاش، وش ما شفتوش اكثر من اللي شفتو عامل نظافة. Bien sûr هنا نوجهوا تحية لكامل عمال النظافة ونقول لهم الله يعاونكم وخدمتكم مشرفة. كانت هذه حلقتنا اليوم، j'espère تكون عجبتكم. انا ما بقي نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا. واش من différence ولا parce que سيما والله ومن بعد؟ بديله. Fiancé تاعي لقيتو يخدم زبال خالتي، fiancé تاعي. اسمحي لي دقيقة. نعم. انسان تشوفوه لابس costume، على بالك واش راه يخدم؟ راه يسرق بالك، راه يبيع في المخدرات بالك. نقول لك انا خدمت تمام. راجل كذا. انا والله normalement تكوني fière. ما فيها والو اختي، ما فيها حتى حاجة. خدام حنونه. راه خدام. هو خدام. بالعقل يسخر. ما تدوروش الغاشي، حشمت، ما تدوروش الغاشي. هذا نعرفو، هذا نعرفو. ما تحشميش. لو كان صبتيه سراق، لو كان صبتيه سراق تحشمي منه. لو كان صبتيه يبيع في المخدرات تحشمي منه. راه ينظف، الخدمة تاعو نظيفة، راه فحل. عيش معاه، المهم نكون هانيه من راسي. اختي وش بيكي؟ اختي وش بيكي؟ كي تسمعي شي تدخل تدخل. فين راح تشوفك؟ وش بيكي وش بيكي وليدي؟ Jamais شفتك هكا على بالك. راح تفضل واحد. صبري مانيش مأمنة. نهضر معاك، وش بيكي ديري هكذا؟ ما فيها والو اختي، normal، الخدمة شريفه. صح لو كان يجي يخطبك تقبلي اختي بهذا؟ نقبل، علاه ما نقبلش؟ ما نقبلش بها. علاه ما تقبليش؟ خدام الرجال خير من ينقي الزبل، ينقي حشاك. والله نخدم على جالك، راني ندير فيها على جالك هديه، علاش راني نخدم انا هكذا؟ يما تبهديله. حاجة خير نديرها ما صابتش، الله غالب. ما تعيطش ما تعيطش، ما تسمعش الناس. حشمت انايا، حشمت. ماشي مليح هذاك بالعكس. حشمت اختي، على بالي ما تقبليش، كنتي ما تقبليش. علاه ما نقبلش؟ بالعقل بالعقل يطلع روحه. نقبل بيه parce que بالعقل برك، اذا كنتي تحبيه تقبلي به. انت كي تهضري بك اختي، لو كان يجي يخطبك تقولي له لا لا، على بالي بلي نقول لك لا لا، وهو ربي عالم، غير يجي غير نقول له اقسم لك بالله. خلاص نحبس، انا نروح نخطب طفله دوكا هكذايا. لا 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 لا. هادي واش نقولوا لبابا؟ نقولوا يخدم. Normal يا اخو، واش فيها يا اخو؟ نسقسيك. ما عنده روحك راجل يا اخو. يا اخو والله غير نسقسيك يرحم بابك، هذه fiancée تاعي شافتني دوكا زعما نخدم. هذا les hommes، هذا راجل، هذا واش به؟ من بعد يا الاخت انا نخدم هكذا، ما عنديش دراري، خليني نهضر معاك. انا نخدم على جالك، انا ندير فيها على جالك. نعاونك يا اخو. انا نخدم هذا normal، انت كتورني وانا داير la DL، خليني فاهمها، وانا اللي داير la DL. قطع الحشيش كانت هذا راجل. تعرفوني حقيقة خدم هكذا فيا. انا ندير فيها على جالك، انا هادي ندير فيها على جالك، انا نطف دراهم باش نتزوج بيك. وشنو هادي يعني؟ اش راكي تبادلي فيا قدام الناس؟ اش راكي تبادلي فيا قدام الناس؟ تقول بابا c'est bon. ما نقولوش c'est bon. هذه هي الخدمة اللي تخدمها. اش راكي بدلتيني قدام الناس؟ واش فيها هاد الخدمة؟ كنت جايزة مع حباباتي يلقاوني هكا تخدم هنايا، يعرفوا كاع. بعد راني نخدم، راني nettoyer normal، ومن بعد يخدم زبال، يخدم. واش حبيت يخدم؟ يبيع كاشيات، يبيع كاشيات. سبحان الله. خدام رجال فيهم اختي، خدام رجال فيهم. ما فيهاش عبادي. انا niveau ولادي انا نخدم كيما هو، ça va. واش فيها الناس قاعد تخدمها؟ انا ندير فيها على جالك، انا نخدم فيها. يا اخو ما نقدرش نخليه بلاصتي. معليش اديها وروح هضر مع راسك وراسك، ما تخليش الغشيم. انا تبهديله، نحشم انا هكذا نحشم. واش متبهديله يا مالك؟ انا نخدم فيها على جالك، ما فهمتيش؟ تخدم راني جاي تلقي زنقه. انا نطم في دراهم باش نجي لداركم يا مالك، علاش راكي ديري لي هكذا؟ ما لقيتش خدمة، الله غالب عليا، ما لقيتش خدمة. لو كان لقيت خدمة نخدمها، راني نخدم normal، راني نخدم كي انا كي الناس. واش فيها؟ normalement تحمدي الله عز وجل، هذا انسان طيب ويخدم بالحلال، الله يجازيك خير. راني نخدم فيها على جالك. نهضروا بالعقل، روحوا ليك، روحوا. راني نخدم فيها على جالك، راني نخدم فيها على جالك انا. معليش خلاص، انا دوك يجوني انا. اسمعي روح معايا يا اخو، روح معايا. انت اللي دورتي بيا الناس مالك، انت اللي بديك دوري بيا الناس. ما تهضروا بالعقل، لا فهموا بالعقل. ان له الشيطان. انا خدام يا اخو، تشوف شنو يدير لي، راك تشوف الشيطان يدخل بيا. نهضروا بالعقل مالك، نهضروا بالعقل. باش جيناتك شوية وهضر عليا. روح هضر معايا. انا حشمت نقول لك مع الاول هضر. ما نقبلش، انا نعيش في الفقر، نعيش في الفقر. علاش تعيشي في الفقر؟ واش بها الناس كاع تخدم هكذا؟ يما يرحم يماك، يرحم في يماك، النصيحة يما. شوف يسرق لك ولا يدير لك حاجة ماشي مليحة ويجيب لك دراهم يشبعك خير. ما نحشم انا هكا غادي. شوفي انا نسيبي قسما بالله غير كاع هكذايا وصغار. دارو كاع الناس، شوف دارو كاع الناس. انت راكي دوري في الناس. راني خدام على شر، راني خدام على شر، راكي تشوفي يما. اللي حب دير لك تيكي ما تخافش. انا خدام، انا خدام، راك خدام، خدام راجل، اخدم خدام راجل، كمل خدمتك. ربي يحفظك ان شاء الله. انا نزيد نقول لك، انا نزيد ندعيك بالخير، ربي يحفظك ان شاء الله وريح. خدام والله راك خدام، راك راجل، شبيه كمل خدمتك وخليها تهدر على روحها. وما تخممش. العشية معاها العشية. راجل واش خصو؟ لا والو، خدام رجال سيدهم وشبيه. تحبيني نروح نسرق؟ تحبيني نروح نسرق؟ والو ما فيها والو. يا روح تخطب كاش بلاصة اللي يمدوك كاع كان يسمع بابا. واش دخلني باباك؟ انا جيت لك عندك انتيا، ما تقبلينيش انتيا، ما تقبلينيش. خلاص ما فيها والو وليدي، ما تزيدش تنرفي روحك بالعقل. دارو كاع الناس بديله. ما فيها والو، ما انا كاع كيف كيف، عندنا بلادنا، عندنا ولادنا. هاي تبكي غاضتني، تبكي. ما فيها والو، ما فيها والو. روحي تريحي، جاي حركتيني دورتي بيا الناس. سكتي انتوما البنات تاع دوكا، وش بيكم انتوما؟ خاطبني وراه. انا هنا، راني هنا، وين هربت انا؟ انت اللي كي حابة تهربي، صبتيني نخدم هذه الخدمة كي حابة تهربي. لو كان قولي لي بك كنتي تقبلي تمدي لوليدك. قسما بالله ما فيها والو، غادي نصابها وليدي يخدمها، وانايا تعرفي راجل اختي صغير كيما راكي تهضري انت وبولادو غير يخدم فيها. هذه ما فيهاش العيب، رحت بالخارج بالكتاتي بالكرافاطه. شبيه الناس كاع عم يقولوا لك ماشي. والله لقيتي سلاح. كنت حبيت تلميذ حبيت ingénieur بعد وليت تقلقي. هذا اللي كمان نهضروا لك غاشي. علاش هو وليد فاميليا بصح ما يخدمش هاد الخدمة خالتي. تسمى même وليد فاميليا يعني نجي فيها بالحلال، مانيش نسرق. ربي يسرق اختي، روحوا للهيب بلا ما يشوفوكم الغاشي. دورتي بها. معليش صارف. عمي كانوا يضحكوا عليا كي شافوك هكذايا. يا ودي شكون اللي راهي يضحكوا عليك يا اختي؟ اش راكي ديري لي هكذا؟ يضحكوا شوف. تبعي كلام الناس، تبعي لكلام الناس. 31 سنة في عمرك في نفس الفيسيات. ها سيد واش خصها؟ الراجل فيه العيب ابونا اللي ما عندوش هذا. ويروح يسرق هذاك هو العيب. هذه خلاص روحي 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 لداركم العشية نعيط لك نتفاهم. تعيط ليش العشية وقول بابا خلاص انا وياك. mais قلت لك خلاص ما فيها والو. كمل خدمت ما كان والو. هذه اليوم رفداتك غدوه كيفاش شفتك طحت مريض ولا ما شتي شافتني برك هكذايا راه هذا ما كان ما تزعف ما والو، الحمد لله اللي جات هكذا خير ما كثر. ولو كان هكذا جات مع مالك دركا وصارت كبيرة وحاجه، اليوم ولا غدوه ما يعطيك الصحة يما، خير ما كاش الدراري وليدي. يعطيك الصحة يما، يعطيك الصحة يما. الحمد لله يجيب لك ربي بنت الحلال ما خير منها. الحمد لله. ما تقلقش كاع روحك. يعطيك الصحة يما. يجيب لك وحده اللي ترفدك نهار تكون مريض ترفدك، ماشي اليوم كي راك بصحتك. يعطيكم الصحة يما، يعطيك الصحة يما. عندك خدمة عندك. يعطيك الصحة يما، يعطيك الصحة. شوف la différence، شوف هو classe وانت هكذايا. وشنو classe من بعد ولا costume خلعك لابس costume. هذه تاعي زعما شافتني نخدم راني نخدم مع الناس comme كلشي يدير. جاتها bizarre، جات قالت لك هذه ماشي خدمة. تبهديلة تبهديلة، شوف la différence، شوف شوف. لا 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 ماشي خطبها خلاص على خير. لا لا صبري اقسم بالله غير نعرف غير تقبل بيا غير نخطبها. لا لا خويا، لا لا خويا، لا لا ماشي هكذا. ماشي في لحظة غضب. انا كي تبات لي فيا قدام الناس. هاي فعل عليك. هي ما تسمعش الناس. انا واحد نحبو نرفد معاه المليحة والدنيا. تقدر لي هكذا كي تجرحتيه كي قسمتي له قلبه. دوك يكون على بالك شغل لعبت فيها بواحد la réaction ماشي هكا. صحني نسقسيوها ما يقبل دوك الساعة. ما تسقش، ما تبهدليش روحك، ما تبهدليش روحك، لا لا ما تبهدليش روحك. خالتي entre nous انت تقبلي لوليدك بنتك تزوجي ما تقبليش خالتي. انا تا ما نقبلش خلاص انا وياك توفيق. يعطيك الصحة خالتي. c'est bon دار عليا اليد مع بابا خلاص درت لها. فهمني كاع ما يشوفوا فيا التبهديله. déjà كي شافوا خلاص يقلوا الشيطان، يقلوا الشيطان. يعطيك الصحة ما تقبليش انت خالتي، ما تقبليش انت. انا ما نقبلش. شوف الحطه، شوف الحطه وشوف هذا. المشكلة لابس متجوز سروالي. هذا راجل يا اخي normal، هذا راجل. تهضروا برك تهضروا كان تقبلي انا ما نقبلش نبدها له اللي على دروك خير. واش بيكي ما تهضريش هكذا؟ هاي نقي الزبل انا نحب واحد نرتاح. يا والله غالب، يا والله غالب ما لقيتش خدمة. انا هذه اللي ندير فيها على جالك. وتنقي غراد ولا تنقي تنسيقوات يا خي عفت على بالك كي نيماجيني بلي تنقي الزيكو نعيف. اسمعي ربي يسهل عليك المال. دوك العشية نعيط لباباك نقول له c'est bon. انا اللي نقول لك c'est bon ماشي انت اللي تقول c'est bon بيناتنا parce que انت matérialiste c'est bon. راكي حابة نهضر معاك هكذا دوكا ربي يسهل عليك دوكا. ولا ما قبلتيش بيا في هذه الحالة تما غدوه كاين مرض نطيح خلاص. تسمى la faute فيا خالتي. et bien sûr la faute فيك. وش بيكي؟ غدوه يفرج عليها ربي. وش بيك؟ حبها ويخدمها ويسرق. واش ندير؟ نقبل وخلاص ما عندي ما ندير. كيف عندك ما نديريش؟ شغل غدا تولي تعايري فيه. يا ودي انا دوكا راني نخمم نقبل بك على هذا كي درتي. شتي الهضرة، شتي الهضرة واش يقول لي؟ شوفي ثاني شوفي انت واش راكي ديري لي بهدلتيني مع الناس. واش بيكي؟ يعطيك الصحة الله يحفظك الله يحفظك. انا contraire نرفد له تحية، ما تقوليش تقولي زبال يا حمباب.